دخلكم وسط ال plateforme، البلاصة ديال ال seller، يعني كيفاش يمكن لك تجاري les commandes. ولكن قبل بغيت نقول لكم باللي الفيديو ان شاء الله غيكون بخصوص تكري digital product من A حتى Z، يعني كيفاش انت تقاد واحد landing page، كيفاش انت تقدر تقاد واحد ال cours اللي يكون digital وتقدر تبيعو. المهم هادشي كامل غنشوفوه في الفيديو الجاي. دابا خلينا ندخلوا ال plateforme ونشوفوا. كيف ما كتشوفوا معايا هذه هي ال plateforme. هاد السيد هذا شرا من عندي هاد le produit، normalement صيفطوا لي في ال plateforme ما شافوش، قلت ليه صيفط لي l'email ديالك باش نقدر نصيفط لك ال produit. دابا الاخوان غنشوفوا شنو هي la force ديال هاد ال plateforme هادي. باش نشرح لكم اكثر غنمشيو لل marketing، mes leviers marketing، OK، باش نوريكم اكثر وتفهموا اكثر هادشي مزيان. OK، غنمشيو لل budget. donc شوفوا معايا الاخوان ال budget كي داير. OK، تيعطيوك 5000 اورو سبانديها فاش تسبانديها في جوجل شوبين، يعني هما بحال كيسلفوك 5000 اورو كل شهر انك تسبانديها في جوجل شوبين، وتعطوك 150 اورو تسبانديها في ال sponsorized brand. كاينه واحد l'outil عندهم في ال plateforme سميتها sponsorized brand، وكاينه sponsorized product هذه ديال ال search باش ترانكا باش، وتعطوك الاخوان 150 اورو سبانديها في sponsorized product، يعني تسبونسوريزيها بحال sponsorisé اللي كان في eBay شحال هادي، باش تطلع في ال rank، باش une fois الواحد يطابي ال keyword ديال ال produit ديالك طلع انت الاول وسط ال plateforme. OK الاخوان، هاد ال plateforme هادي ثقوا بيا ما كايناش شي plateforme احسن منها. ال compte ما تيتسسبانداش، كتخدم tranquille، ما كاينش المشكل، وتتبيع كاع les produits digitaux اللي بغيتي تبيع. غندوزو واحد المرحلة اللي غنوريكم فيها كيفاش نتوما تدخلوا تقلبوا على دوك les vendeurs اللي كيبيعوا شحال كيبيعوا، وتعرفوا واش effectivement كاينين الفلوس في هاد ال plateforme ولا لا. donc تدير cdiscount.com، تجي هنايا كدير مثلا Windows 10، هاد ال vendeur هذا، نكليكيو على هاد ال vendeur مثلا اللي هو خدام بديك la méthode اللي وريتكم دابا. OK، نكليكيو على السمية ديالو اللي هي هذه باش نشوفوا شحال باع. OK، donc هاد ال vendeur هذا داير 27571، ضرب انت غير في 4 اورو، 100000 دولار في 12 شهر. ولا بغينا نشوفوا هاد ال vendeur شحال. اخوان اللي بغيت نقول لكم بالنسبة للناس اللي خدموا eBay وداروا منه شوية الفلوس ولكن ما خدموش كيف ما كان خاصهم يخدموا، ها هي opportunité جاتك جديدة. حاول تعرف كيفاش تكري ال account، حاول تقلب، حاول انك تليستي دوك les.